السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي متابعي قناة عالم طيور الحب. أهنئكم بمناسبة عيد الفطر السعيد. إن شاء الله يكون عيد مبارك علينا وعليكم، وتقبل الله الطاعات مني ومنكم بصالح الأعمال. وبعتذر عن التأخير، طبعا كان الأفضل إنه يتقدم قبل فترة، ولكن تعرفوا مشاغل العيد توخدنا، والكل يعني بيعرف هذا الأمر. إن شاء الله يكون عيد سعيد على الكل. إخواني المتابعين أعزائي، طبعا من ضمن التهنئة ما بنسى أعطيكم نبذة بسيطة عن الطيور، لا يمنع من تقديم نبذة عن الطيور. طبعا راح تكون نبذة سريعة، وما زلنا مع الأيام الحارة نشاهد في معظم بلاد الوطن العربي. يعني مبادرة من كل واحد عنده طيور على الأسطح أو له حوش في المنزل أن يضع أحواض من الماء كصدقة جارية للطيور تشرب منها. وما تبقى من الأعلاف في الأرضية أو عند تنظيف الأقفاص ممكن تضع حوض فيه هذه الحبوب فتأكل منها الطيور الدويري والطيور البرية وغيرها مثل الحمام واليمام، وتكون لك أجر فيها عظيم. تأكل الطيور، يعني سبحان الله، قد يدخل الإنسان الجنة بشربة ماء لطائر أو قط أو كلب أجركم الله. فإن شاء الله يعني ما تنسونا من خالص الدعاء، وإن شاء الله الله يبارك فيكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.